السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هذا الفيديو غنحاول نشرح لكم كما كتشوفوا هنايا لي زيكزونيراسيون اللي تعطى للشركات كوم افونتاج. الإعفاءات الضريبية اللي تعطات للشركات من خلال بليزيور كاتيجوري، من خلال l'IS, l'impôt sur les sociétés, la TVA, la taxe sur la valeur ajoutée, الضريبة على القيمة المضافة، l'IR, l'impôt sur le revenu، الضريبة على الدخل، وكذلك la taxe professionnelle، الضريبة المهنية. في هذا الفيديو الأول غنحاول نطرق لي زيكزونيراسيون اللي تعطات للشركات في لامبو سور لي سوسيتي، في الضريبة على الشركات. بالنسبة للامبو سور لي سوسيتي كاين لي زيكزونيراسيون دي زونتربريز اكسبورتاتريس et les entreprises sportives, puis les entreprises hôtelières pendant les 5 premiers exercices consécutifs suivant la date de début de leur exploitation. الشركات اللي تيديروا l'exportation، اللي تيصدروا السلع لبرا، ولا لي زونتربريز سبورتيف، ولا الشركات الرياضيه. شحال هادي ما كانوش الشركات الرياضيه، كانوا دي زاسوسياسيون، ودابا راه حولوهم الفو الاوبليغاتوار باش يديروا شركات. ولي زونتربريز ديال الفندقه اكسيتيرا، هادوك كاملين راه كيستافدوا من 5 بروميير اكزرسيس من ليس، ما تيخلصوش لامبو سور لي سوسيتي بوندون 5 ans. كاين اوسي اكزونيراسيون دو لا كوتيزاسيون مينيمال، اللي كنقولوا كوتيزاسيون مينيمال، الحد الادنى ديال داكشي اللي غتخلص بوندون لي 36 premiers mois d'activité. بحال دابا واحد عنده، هنايا كيقصدوا بيرسون، سوا بيرسون مورال سوا بيرسون فيزيك. بيرسون مورال بالنسبه للشركات اللي عندهم بيرسون مورال، باش نحدد الفرق ما بين بيرسون مورال و بيرسون فيزيك. بيرسون مورال هو واحد عنده شركه باغ اكزومبل ديال سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي، سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي اسوسي اونيك. هنايا سوسيتي انونيم، هنايا كنسميوهم بيرسون مورال. بيرسون فيزيك واحد عنده غير محل وداير غير سجل تجاري، كما متداول في التيران، عنده غير السجل التجاري، ما عندوش ستاتيو. هنايا كنسميوه بيرسون فيزيك. ولي بيرسون فيزيك ولي بيرسون مورال لا كوتيزاسيون مينيمال ديالها مختلفه. بالنسبه لهذوك الناس اللي ما عندهمش ستاتيو وعندهم غير محل وعندهم سجل تجاري، تيتعفاو 3 سنين، من بعد 3 سنين تيبقاو يخلصوا 1500 درهم. بالنسبه للشركات سوا سوسيتي ريسبونسابيلتي ليميتي سوا اسوسي اونيك اكسيتيرا، هادو عندهم 3000 درهم بوندون 36 بروميير موا. من بعد 3 سنين تيخلص 3000 درهم. باغ اكزومبل نتايا كريتي شركه وخديتي ديك الوراق ديال الشركه، سجل تجاري، لا تاكس بروفيسيونيل، المسائل كامله، ستاتيو، حطيتيهم في الدار ولا في البيرو عندك، وخليتي كاع ديك الشركه كاع ما خدمتيهاش. الا ما خدمتيهاش كاع، راه من بعد 3 سنين راه اوبليغاتوار خاصك تخلص لا كوتيزاسيون مينيمال ديال 3000. وبلا ما نهضروا على لي ديكلاراسيون تي في ولي بيلون اللي هي سور سالير اكسيتيرا، هادشي كامل خاصك ديكلاريه افيك بيناليتي ماجوراسيون الا ما ديكلاريتيش. درت واحد النوطي بيان هنايا، قالك سي لا سوسيتي رياليز ان بينيفيس دون لا بروميير اني il faut payer les yes. tout ce qui est bénéfice, tout ce qui est payé. كاين عاوتاني اللي كيكون خدام، واحد عنده شركه ديال بيبينيير ولا شركه ديال الترونسبور ولا شركه ديال لا مينويزري، ولا تيكون خدام وتيخرج الربح في العام الاول. ملي كتقول له لا راه خاصك تخلص، تيقول لك لا راه انا معفي 3 سنين. نو، راه تو سكي بينيفيس تو سكي بيي معفي. الا ما عندكش الربح، قل من هذيك 3000 درهم راه كتكون معفي. ولكن الا خرج لك الربح راه خاصك تخلص سكون ابل لامبو سور لي سوسيتي افيك ان طون اللي عندهم في سولون لا لوا د فينانس، اللي مخرجين في لا لوا د فينانس.
هذا الفيديو هذا بالنسبه للياس. الفيديو الثاني ان شاء الله غنحاول نشوف نشرح فيه الاعفاءات اللي كاينه في لا تي في في لا تاكس سور لا فالور اجوتي. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.